بيسألوني عنه دايما، بيقولولي راح لفين. مش بيجي ليه في حكايتك؟ مش انتوا كنتوا قريبين؟ مش ده اللي كنتوا سوا؟ شمس مع الهوا. خليك ساكت يا لساني، مش هنعمل محتوى. كنا سوا، كنا شمس وهوا. كان فاكر انه هيبقى ليا دراعي اللي اتلوى. كان وكان مالي المكان كلام، كان واخد الايام في حتة مش تمام. ريحنا طار وطار والله وريحنا وغار. لو هكتب يوم اقرار هكتب للماضي، يمكن يوم يمسك. صباح الخير يا الهام. صباح الخير يا سليم، عامل ايه؟ بص انا حضرت لك كده الفطار وحطيته لك في الميكروويف. روح كده سخنه لو عايز يتسخن كده سيكا وافطر بقى. تمام ماشي، بس انتي بتعملي ايه على الصبح؟ حد يكنس كده على الصبح يا ريهام؟ عادي، فيها ايه يعني بكنس على الصبح؟ علشان خاطر ما اعملكش دوشه بعدين وتقولي بشتغل ومش بشتغل ونايم ومش نايم. ما اكنس كده على الصبح. وبعدين يعني ما فيش تقدير كده ولا حاجه، ده انا عملت لك الفطار وتعبت فيه وقعدت فيه وقت كده طويل قوي. وخلي بالك بقى الفطار مش زي اي فطار تاني عملته لك اي يوم تاني. ماشي، انا هروح كده علشان اجيبه. توتي ان هو في الميكروويف، لما نروح بقى نشوف الفطار اللي تعب عليه. ايه ده؟ ايه ده؟ ده الفطار اللي تعب عليه يا ريهام. بيض اومليت كده، دايرة حتى مش اشكال، وكوباية شاي بلبن وتعباية عليه. يا ستي لو حتى البيضة معمولة على بأشكال يا ستي اقولك ماشي، عادي يمكن حبة في الطاسة على بال ما تظبطيها عشان تعملي لي فطار حلو. لكن بيضة اومليت المفروض تبقى دايرة اصلا، هي مش جاية دايرة، مش جاية اصلا عاملة شكل الدايرة من اساسه. وكوباية شاي بلبن كوباية قد كده، حتى مش من الكوباية الطويلة ولا العريضة، لا كوباية قد كده من فنجان. وتعبالي اما لو تعملي لي بقى مش عارف صينية بقى، لو عاملة مائدة الرحمن هتعملي ايه؟ لو ده بتقولي تعبة واخدة فيه وقت. انت اللي اسمك ريهام، فين ده اللي تعب عليه ومش عارف ايه؟ دي بيضة اومليت مدورة ومش مدورة كمان، وكوباية شاي بلبن اصغر من الفنجان. ايه ده؟ وبتقولي تعبالة ومش عارف اخده فيه وقت. تعبة فين يا ريهام؟ عايزة افهم تعبة فين. سليم انا جبت اخري معاك على فكرة على الصبح. انت من ساعة ما صحيت وانت قاعد مش عاجبك اي حاجة، لا الفطار عاجبك ولا اللي بعمله عاجبك ولا شكلي عاجبك. في ايه يا اخي؟ انا اتقفلت منك على فكرة ومش هكمل تنظيف الشقة. يا لهوي عليك بقى، والله بجد ما ينفعش حد يستبح كده على وشك، يتقفل كده من اليوم كله. فعلا انا اللي اقفل وش الناس على الصبح. ايوه مش انتي. الحمد لله خلصت الفطار، لما اروح ادخلهم بقى كده واغسلهم بقى كده. لا ما تتعبش نفسك، انا هغسلهم بس بعدين يعني. ما عشان كده انا هدخل اغسلهم. انا مش هستنى حضرتك لما لسه تدخلي وتغسليهم لي القرن الجاي. كمان انك على بال ما بتغسلي كل حته في الكوبايه ولا كل حته في الطبق لازم تاخدي لي بريك نص ساعه وساعه. انا مش فاهم النظام بتاعك ده. انا هروح اغسلهم بنفسي بعد اذنك. بجد شخص غريب قوي، مش عارفه ليه مش عارف يتعود على الطبع بتاعي. انا من زمان وانا متعوده على الطبع ده، اللي مش عاجبه يعني خلاص اعمل بنفسك. حاجه يا ورايا ان شاء الله. اعمل حاجه في المطبخ، عندك مانع؟ هعمل لنفسي كوبايه كوفي بحيث ارتاح من حضرتك، عندك مانع؟ لا ما عنديش، اتفضلي. خير الزمن، لازم تاخد اجازة 5 شهور على بال ما تغسلي بس كده كوباية ولا صينية موجودة في المواعين. وحط لي منديل على الصبح ليه؟ يعني انا هبهدل نفسي يعني؟ كنت صغير وانا مش عارف. استغفر الله العظيم يا رب. حط كل حاجة مكانها.
شايفة ايه؟ معلش، كوباية الشاي بلبن والطبق اللي كان فيه البيض خلصتهم ما كملتش 5 دقايق، انا لسه جاي. انت حتى ما ابتديتيش اصلا تعملي الكوفي، وايه يعني بتغيظني عشان سريعة ولا حاجة؟ لا يا ريهام، مش بغيظك، انا من الاخر عايزه اوصلك معلومه، وان هي مش كل حاجه بناخد بريك ما بينها وما بين يعني ما بين حاجه تانية. يعني انا مش عشان خاطر انا عندي مثلا يا ستي ادي الكوبايه مثلا عشان اوصف لك عليها، مش عشان على بال ما تغسلي الحته اللي لونها اصفر دي الحته الفوقانيه منها تاخديلي بعديها لما تغسليها بريك، ولما تغسلي الجزء التحتاني تاخديلي بريك، ولقيت البريك ده يبقى 5 دقايق ولا ثواني او حتى لو ربع ساعه، لا ده بيبقى نص ساعه، ساعه الا ربع، ساعه، ساعتين، على بال ما تغسلي كل حته في الكوبايه. نفس الحكايه في الكوبايه نفسها، على بال ما تغسليها لي من فوق ومن جوه ومن بره ومن تحت ومش عارف من فين. مش هينفع النظام ده يا ريهام، لو فضلتي على النظام ده كده مش هتعيش. مين مش هتعيش؟ الحياة يا ريهام مش وقته دلوقتي لعب ولا هزار، بتكلم معاكي بجد. انا مش هقدر اعيش معاكي لو فضلتي بين الحاجة والحاجة وتاخديلي كده بريكات فوق الساعة والساعتين، مش هينفع، دي مش عيشة يا ريهام. ده تبع يا سليم، انت ايه مشكلتك معايا؟ ده طبع يا سيدي وانا متعودة عليه من ساعة ما كنت في بيت اهلي. لو انت مش متعود على الطبع اتفضل شوف اعمل اي حاجة في الحياة. مش عاجبك طبعي افطر واتغدى واتعشى في حتة تانية. مش عاجبك طبعي ما تبصش في وش تاني يا سيدي. مش عاجبك طبعي اعمل كل اللي انت عايزه بنفسك، لكن ما تعتمدش على حد تبعه غيرك على حاجة معينة. بقى يا ريهام عشان انت من الاخر كده قفلتيني على السطح، انا هدخل انام لي تاني، وياكي بقى اسمع حسك كده، وكمان حابة كده تقومي تعملي الغدا عشان لو تقعدي في 5 ساعات. انا عايزه اتغدى على الساعه 4. انا عايزه اتغدى على الساعه 4 قال والله ما عامله حاجه. يو بقى انا مش جايلي نوم ومش عايزه انام اصلا، انا لسه صاحي على النوم. خليني بقى اشوف كده لو اشوف لي حاجه اتفرج عليها في السفت التلفزيون ده. يا ريهام فين الريموت؟ انا مش لاقيه. ما فيش ريموت يا سليم، ما انت عارف ان انا نزلته امبارح علشان خاطر يتصلح مطرح ما انا كسرته بالغلط بالمكنسه. ولا نوم ولا راحة ولا حتى اقدر اغير في التلفزيون. ده كويس اني حاطط التليفون في جيبي، لما اتكلم كده اي حد لا اتصل بيه ولا اي حاجة اعمل اي حاجة في اي حاجة، ان شاء الله لو هقلب في النت. خلاص تمام يا حبيبي، مع الف سلام. ريهام الساعة 2 قومي حضري في الغدا عشان انتي بتاخدي وقت يا ريهام على بال ما بتعملي الغدا، على بال ما بتطلعي حاجه وتغسليها وتاخدي بريك بين الحاجه والحاجه، وعلى بال ما تنضفيها ومش عارف ايه. قومي يا ريهام اعملي دلوقتي جهزي في الغدا. نفسي مره اتغدى الساعه 4 مش الساعه 7 بالليل. حرام عليكي يا ريهام، عشان خاطري قومي ابتدي حضري في الغدا. يا سليم انت بتقول اهو لسه الساعة 2 اصلا بقى، كمان اهو في التلفزيون اهو مكتوب ان الساعة اصلا 2 الا ربع، يعني كمان انت بتزود ربع ساعة. انا مش قايمة دلوقتي، لسه بدري اصلا، حتى لو الساعة جت 2 برضو لسه بدري. وبعدين انا ما باخدش الوقت ده كله على فكرة بقى. وامبارح احنا متغدين كانت الساعة 6:30 مش 7. بس انتوا ما تعرفوش ولا ايه؟ ده ريهام لازم تحسب بالدقيقة والسنت ثانية. انا لو بس زودت نص ساعة ولا ربع ساعة ابقى كده بقى انا اللي بقلب المواجع بقى كده عليها، وانا اللي مش عارف ايه. براحتك يا ريهام. والنبي يا ريهام الساعة بقت يعني مش عارفه اقولها لك ازاي. الساعه بقت 3 إلا ربع عشان خاطري لا تقومي. انا بصي بقالي قد ايه بقول لك قومي علشان خاطر تعملي الغدا، وانتي ما فيش اصلا ما فيش دم حتى انك تردي عليا ولا تقولي لي حاجه، ولا نازله ولا جايه ولا رايحه ولا مش عارف ايه. ما فيش يا ريهام عشان خاطري. انت لما بتروحي متاخر انت بتقومي بتكون الساعه 4 واحنا اصلا المفروض 4 دي نكون بنتغدى. عشان خاطري قومي اعملي الغدا. ما خلاص يا سليم بقى، هو انت تقعد تعدلي بالدقايق؟ دي الساعة كذا، دي الساعة كذا، قومي اعملي الغدا، قومي اعملي مش عارف ايه. خلاص يا سليم قلتلك هبقى اعمله، بعدين لسه بدري اصلا.
براحتك يا ريهام، بس لما تلاقي الوقت سرقك والساعة بقت 4 وانا من الصبح قاعد بقولك قومي اعملي الغدا، ما تبقيش تشتكي وتقولي لي انت ما بتقوليش حاجة. مسهل الحال، واقفة بتجيب المية عشان الغدا؟ يا مسهل الحال ومية عشان الغدا؟ مين العبيط اللي ضحك عليك وقال لك اني داخله اعمل الغدا؟ انا بجيب مية لنفسي، وانا كل ما ادخل المطبخ يا اما بعمل لنفسي كوفي يا اما بعمل الغدا. ما هو في حاجه اسمها مية، في حاجه مثلا اسمها رايحه ارمي حاجه في الزباله، هغسل مثلا مواعين، في حاجات كتير قوي ممكن اعملها في المطبخ. بعدين ما انا ممكن اكون مثلا نازله يعني وبس عديت وبس كنت لسه في المطبخ، يعني انت عرفك؟ انا بصب لنفسي مية يا استاذ. استني هنا يا ريهام، انا عارفه الساعه كام بس كده عشان نبقى عارفين كده سوا. هي يعني الساعه كام؟ 3:30 3:15؟ استني اقولك انا. الله ريهام، الساعه 4:15. ايه ليش فيها مصدومه بقى وخايفه ومش عارف ايه؟ وما كنتيش تعرفي انا من الصبح وانا بقولك قومي اعملي الغدا يا ريهام. يا ريهام الساعه بقت مش عارف كذا يا ريهام. يا ريهام انت بتاخدي وقت طويل عشان تعملي الغدا يا ريهام. يا ريهام قومي يا ريهام، اتزقفتي وانتي اللي ما فيش فايده. انتي كل شويه يا سليم لسه بدري، يا سليم مش عارف ايه. قلتلك مليون مره انتي بتاخدي 5 ساعات و6 ساعات على بال ما بتعملي الغدا، ولا كانك قاعده بتفنني في الغدا وانتي اساسا ما بتعمليش فيه حاجه، حتى ما بتحطيش حتى ذره ملح ولا فلفل في الاكل. اتفضلي بقى قومي اعملي الغدا وخلصينا. وتصدقي بقى قفلتيني اللي هتفرج على التليفون ولا على التلفزيون، انا هدخل اتخمد. وتفضلي اعملي بقى الغدا وما اسمعش حسك. يا رب انا عملت له ايه بس عشان يعمل معايا كده؟ لو مش عاجبه النظام بتاعي ولا حتى التكنيك اللي انا متعوده عليه من بيت اهلي، خلاص يعمل كل حاجه لنفسه. عايز يطبخ يتفضل يطبخ، عايز يتعلم يتفضل يتعلم، مش عاجبه النظام يشتري بنفسه، لكن ما يعتمدش عليا ويقول لي اعملي باسلوب معين وما تطلعي بدري وقومي بدري واعملي كذا وما تعمليش كذا. انا دي براحتي ودي عيشتي ودي تكنيكي وطريقتي وكل حاجه بتاعتي، هو ملهوش الحق ان هو يعدل على حياتي. وقال ايه سدتي نفسي؟ ما هو زي ما سد نفسي لازم نفسي هو كمان تتسد، ما تبقاش انا بس نفسي اللي بتتسد وهو لا. استغفر الله العظيم يا رب. يا ربي بنية غريبة وعنيدة، استغفر الله العظيم يا رب. الواحد ما بقاش عايز يصحى اصلا في البيت ده علشان ما يشوفش وشها. الله اعلم بقى هيجيلي نوم ولا لا. لا يا ربي، على قد ما انا بحب اكل الجمبري على قد ما انا بكره اقعد انضفه واغسله واعمله واهببه. بجد بكره كده. لا يعني يا رب بجد ما يكونش بقى كده الزفر بقى ولسه اقعد انضف فيه وكده، ما بحبش كده بجد، قرف. يا سليم اصحى علشان خاطر انا جهزت الغدا. يلا يا سليم قوم. سليم ايه ده؟ ريهام صباح الخير. ايه ده؟ هي الساعة كام؟ الساعة ليه عايز تعرف؟ عادي مش لازم، خلينا بس كده ننزل واضح عليك جعان كده. يا ريهام يعني فيها ايه لما اعرف الساعة بس والساعة كده؟ لا مش لازم يلا تعالى بس كده ورايا يا ريهام وسعي. اعمل ايه دلوقتي لو عارف ان انا صحيت وخلصت الغدا الساعة دلوقتي 7:30؟ لا تشوف كده الساعة كام. هو لو مش قادر بس هعرف برضو.
ريهام، ايه في ايه؟ اهو ده كلام برضو يا ريهام. الساعة 7:30 يا ريهام، احنا غدينا الساعة 4. الساعة 4 يا ريتها كانت 4. الساعة 7:30. حرام عليك يا ريهام، يا ريهام مش هينفع كده يا ريهام. خلاص بقى بجد يا سنين بقى. ريهام لو ما تعدلتيش وبطلتي اللي انت فيه ده، وبدأتي تعملي بقى حاجات بانتظام، وتخلصي الغدا الساعة 4 وبالفطار 1 ومش عارف ايه بانتظام، صدقيني لكون ماشي وسايبلك البيت. مش هينفع النظام ده يا ريهام. حاضر يا سليمة، خلاص طيب تعالى بس عشان نتغدى وبعدين نبقى نشوف الموضوع ده. ريهام بصي، انا عايزه اقولك اسف عشان انا طول اليوم قاعد بزعقلك، بس والله هو دي الحقيقه. انا نفسي لو يعني تبطلي العاده دي وتعملي الحاجات بسرعه. كان نفسي لو في يوم تعملي فيه كده يا ريهام، بس ده طبعك وبراحتك. وعموما تسلم ايديك على الاكل، فعلا الاكل حلو، بس ما كانش يستاهل الوقت ده كله. دخلالك في 3 ساعات ونص. طب ليه طيب؟ خلاص ماشي، انا متقبله اعتذارك يا سليم، بس لو سمحت هما 3 ساعات وربع مش 3 ساعات ونص، عشان كانت الساعة 4:15. سامع؟ ما تتجرأش وتزود حاجة، سامع؟